صباح الانوار. شوفوا مع الوقت اللي رانا فيه الصابون عاد يضرنا ايدينا بزاف وكرعينا عادو ناشفين، الجسم تاعنا عاد ناشف. راح ندير لكم خلطه تبيض وتنشف. كخ راني مع بنتي. هنا درت صابون دوف، صابون غريسيدين وصابون الماعز. ها راكم تشوفوا معايا صابون دوف، صابون الماس وصابون الغريسيلين. ها راكم تشوفوا هنا درتهم. هنا راح ندير ميها دافيه دافيه، خلي عليهم يذوبوا مليح مليح، ونعاود نرجع لكم. واش راح نزيدوا لهم المكونات هذه الخلطة. شوفوا هذه الخلطة تمد نعومة للبشره، حتى ديريها في وجهك تمد نعومة للبشره وتنحي الجفاف هذاك تاع البشرة. راح نديروها شغل كريم مع بعضنا، فهمتوني؟ هذه ديريها يوميا، هذا تغسلي به يوميا، مش مرة على مرة، تغسلي به يوميا. هذا الصابون اللي راح نديروه مع بعضنا. ذوبتهم، ما نكذبش عليكم، ذوبتهم على النار، خاطر لا راني الحال ذوبتهم على النار. هنا الطاوه اللي درت بها واش راح ندير فيها ثاني، تابعوني بخطوة بخطوة. قلت لكم كي تتلموا، استغفر الله العظيم، قلت لكم كي تتلموا راني نزيد نحط لكم الوصفة اللي وعدتكم بها هذيك تاع ثاني تبييض كامل. ها هنا درت مغرفه مايزينا، نخلطها على النار وندير هنا الماء ونخلطها على النار ونعاود نرجع لكم. هنا درت مايزينا ولاتي مايزينا وحدها مع الماء الورد ثاني. هذا مكان. هنا خلصت المايزينا درتها في النار. المايزينا تاعنا كيف ولات. هنا الحليب تاعنا، الصابون تاعنا. هنا راح نفرغ المايزينا هنا هكذا، نخلطها مليح. هنا واش راح نضيف؟ راح نضيف مغرفة حليب بودر، مغرفة حليب بودر. درت انا كمية كبيرة، راح نضيف زوج معالق حليب بودر. خلطهم مليح. ما نكذبش عليكم راح نفرغها خاطر شوفوا.